تتذكري لما رحنا على ال zoo وشفنا tiger وخفنا؟ خفت أنا. كان كثير بخوف الوقت هذا وصرنا نهرب. ياي كان حلو كثير كثير كان حلو. الو، كيفك؟ مرحبا، كيفك يارا؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ منيحة. انا بدي اجي عندكم زيارة. okay. okay يلا كمان شوي باجي عندكم. okay okay يلا bye. مين رن عليكي؟ كانت صاحبتنا. والله؟ خلينا نقوم نظبط الغداء ونظبط البيت. okay. لولو تعالي ساعدينا. ماما حبيبتي يلا لولو عشان لا تيجي صاحبتنا. هاني ماما اجيت، شو اعمل؟ ماما كانت في البيت حبيبتي. طيب يا ماما حاضر. خلصت الحمد لله. يلا خليني هلا اطبخ عشان افتح الاكل واجيب اغراض الاكل. اجيب شوربة. هلا جبت هلا انا الشوربة. سكرت الثلاجة. كفي. اروح استنى عليها شوي. احط الغسيل بالغسالة. أو خليني أطعميهم قبل ما بيجوا الضيوف. تعالوا كيتي وبابي. تفضل. هو هو مياو. تفضل. تفضلي بابي. cutie انتي وياه. شطورة يا ماما انك خلصتي ساعدتينا بالبيت. شكرا يا ماما. أنا كمان بحبك، ما تخافي. إيمان خلصت البيت. برافو عليكي. لا يارا. والله هيك صار. هي شكلها كاتيا. كيفك؟ شو أخبارك؟ تفضلي فوتي. مرحبا، هاتي بوسة. تفضلي تفضلي. أهلين كاتيا. أهلين. أهلين، كيفك؟ الحمد لله. جبت بوبي معي عشان يلعب مع كلابكم. تعال حبيبي تعال. Cute. Hello. Hello. كيفكم بنات؟ الحمد لله. شو أخباركم؟ الحمد لله. كيفك لولو؟ الحمد لله. شو أخبارك؟ الحمد لله. كيف المدرسة؟ كيف؟ كيف؟ حبيبتي شو صبايا؟ شو في أخبار؟ كويس كله. بنتي صحيح بدي أحكي لك إنه بنتي صارت كتير كويسة بالمدرسة، والمس صارت تعطيها ما شاء الله هدايا والألعاب. ما شاء الله. تعالي أبوسك يا لولو، تعالي. حبيبتي برافو عليكي. صبايا اجيت احكي لكم. نعم. مالك يارا؟ ولا شيء. شكلك تعبانة. شو مالك؟ اسناني وجعوني. اسنانك؟ سلامتك. خلص هلا بنشوف اذا بنروح على الدكتورة تشوف اسنانك. Okay؟ Okay. حبيت اخبركم صبايا انه في صحباتنا عليا وتيا، عرفتوهم؟ عاملين حفلة. تيا خطبت. ياي wow ان شاء الله. يلا نشوفهم. ايمان يارا شو في عندكم؟ شو بدكم تلبسوا بالحفلة؟ عملنا نلبس هيك فساتين، عنا فساتين زي زهري، احمر، برتقالي، عنا كتير الوان فساتين وحلوين. تلبسي؟ Okay بشوف اذا عجبني فستان بختار من عندكم. خلينا نشوف خزانة الفساتين please. طيب okay يلا قومي يارا، قومي قومي، هاتي ايدك، هاتي هاتي ايدك. هاي الخزانة. تفضلي شو بدك تنقي؟ اشوف. Wow كتير حلوين فساتينكم. بدي اجرب، بدي اجرب. شو رايكم اجرب الاصفر؟ انا كتير بحب هذا اللون. طيب جربيه يمكن حلو بيطلع عليكي. اشوف. أوه. شوفوا حلو يارا. حلو. خلص هلا انا بقيسه وانتوا بتحكوا لي اذا حلو ولا لا. Okay طيب. okay يلا اطلعوا برا عشان اقيسه. طيب. wow كتير حلو فستانك. عجبكم؟ بس بفكر تلبسي واحد تاني. okay خليني اختار واحد تاني. طيب بستناكي برا. شو رايكم هذا؟ okay شكله حلو قيسيه. okay هلا بقيسه بفرجيكم. طيب يلا برا. wow كثير حلو فستانك. خليه خليه خليه، هذا احلى بكثير من الاصفر. okay عجبكم؟ كثير. خلص انا رح البس هذا بالحفلة. okay okay غيري فستانك وتعالي ناكل كيكة. okay هلا بغير وباجي. okay يلا. تفضلوا. thank you. انا راح اجيب العصيرات. okay بنات؟ okay. صح يارا. أنا بختار هذا الشوكليت. خدي يارا. يلا جبت العصيرات بنات. أنا بروح أجيب إشي ثاني. مبسوطين مع بعض حبيباتي. آي آي يا سني. شو مالك؟ سني وزناني. لا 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 لا، لازم تروحي عند الدكتور. طيب هلا بعد ما ناكل بنروح عند الدكتورة، شو رأيك؟ لازم تروح على الدكتور عن جد عشان سنك أكيد بوجعك. عن جد؟ خلص بعد ما ناكل هلا بنوديكي على الدكتورة. okay؟ okay. كيفك دكتورة؟ الحمد لله. ازيك انت؟ اسمك ايه؟ اسمي أنا يارا. يارا، يارا بتشتكي من ايه يا يارا؟ سني بوجعني. okay تعالي هنا اشوفك على التخت. ايوه كده. يارا افتحي بقك. اكلتي ايه يا يارا؟ اكلت حلويات. علشان كده بصي بصي هنا كل بقك سوس، كل ده من ال sweet. بصي يا يارا هقولك على حاجة، لازم تفرشي 3 مرة باليوم. okay؟ okay. وكمان تمنعي حالك من الحلويات، ما تاكليش حلو ابدا. okay؟ okay. okay يلا سلامتك، قومي. بصي يا يارا هكتب لك على علاج تاخديه، وده بيسكن الألم. okay؟ okay. تفضلي. thank you. okay، مع السلامة. يلا نروح. اختي كيفك؟ كيفكم؟ يا حياة قلبي حلو فستاني؟ مبروك. فستانك كتير حلو. يا حياة قلبي مبروك، هالفرحة فرحة. مبروك يا عروس. والفرحة جمعتنا. عجبني فستانك. عجبني فستانك كتير حلو عليك. أنا كمان عجبني، يعني فروزن زي كأنه. شو رأيك برقص؟ يلا قوموا بنات بنات. مبروك يا حياة.